Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mes apprentissages de français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons la page 39 concernant l'évaluation de l'unité didactique numéro 1. Donc هاد la page سبق لي درتها précédemment. ما عرفتش كيفاش الفيديو ضاع ليا جو كخوا ولا دونك هنا. Et bien sûr, je vais la refaire bien sûr بالأسود والأبيض ونعتذر منكم. إذن on va commencer par le lexique. Dans chaque liste, donc في كل لائحة, range les mots dans l'ordre alphabétique. إذن غادي نحاولوا نرتبوا هاد les mots en ordre alphabétique entre les numéros en les numérotant de 1 à 4. يعني غنرقموهم من 1 حتى ل 4 ولكن dans un ordre alphabétique. Donc غادي نجيو دابا نشوفوا donc bien sûr بالنسبه للرونجمون en ordre alphabétique كنبداو بلا لتر الاولى. دونك هنايا عندنا A, هنا C, هنا F, هنا E. اذا هاد لي لتر سون ديفيرونت. ماذا يعني هذا؟ بان لو كلاسمون غادي يتحسن في لا بروميير لتر. دونك شكون هي لا بروميير لتر؟ بيان سور في الاوردر الفابيتيك سي A. شكون اللي كيجي من بعدها؟ دونك سي. وشكون من بعدها او وعاد اف. سكيفي ان لوردر الفابيتيك غادي يكون هو 1 2 3. هذه هي الكاتريام. اذا الترتيب هو ان هذه كان عليها تجي هنا وهذه هنا. دونك هذه بالنسبه لا بروميير ليست. بالنسبه لا دوزيام ليست كيسكو فو فويي كو لا بروميير لتر سي لا ميم شوز. دونك بالنسبه لا بروميير لتر سي لا ميم شوز. غادي نقزوا لا بروميير لتر ونمشيو لا دوزيام لتر لان لا بروميير لتر ما غتعطينا والو. دونك بحال لي دونك هنايا عندنا جوج ديال لي مو عندهم عاوتاني لا دوزيام لتر بحال. اذا هاد جوج ديال لي مو اللي عندهم لا لتر بحال غادي نرتبوهم على مستوى لا تروازيام لتر. غادي نرتبوهم على مستوى لا تروازيام لتر. دونك عندنا اذا هادوك جوج اللي غيكونوا اون بروميي حيت عندهم لا دوزيام لتر فيها ا. اذا هنايا مادام تقادوا على مستوى لا دوزيام تقادوا على مستوى لا بروميير الى دوزيام. دونك غادي نمشيو لا تروازيام عندنا هنا ال وعندنا هنا سي. اذا شكون سابق في الاوردر الفابيتيك؟ سي. اذا هذه هي بروميير، هذه هي لو بروميي مو وهذا لو دوزيام مو. هادو بجوج عندنا عاوتاني بالنسبه لا بروميير لتر راهم بحال غنمشيو لا دوزيام لتر نتاعهم عندنا او اي. اذا شكون الاول؟ بيان سور او كتسبق اي في الاوردر الفابيتيك سكيفي ان هنا 3 4. اذا هادو غاديين في الترتيب صحيح. شكون اللي اختلفوا في الترتيب؟ هي لا بروميير اي لا دوزيام ولا لو بروميي مو اي لو دوزيام مو. دونك غادي نمشيو لا تروازيام ليست. لا تروازيام ليست عندنا لي لتر ديفيرونت. دونك هذا يعني ان الترتيب غادي يتحسن في لا بروميير لتر سون تونيغ كونت لا بارتي ديال لي لتر. دونك شكون هي لا لتر اللي الاولى في هذا الاخر؟ دونك عندنا شنو كنقولوا ال ام ان او بي. اذا هذه هي لا بروميير. اس بيان سور معروفه، اس جاي في لا فان ديال الالفابيتيك سكيفي كيبقى لنا بين ام و ان و بي. شكون الاول؟ دونك سي ام. شكون من بعد ام؟ سي ان. شكون من بعد ان؟ سي بي. وعاد غادي تجي اس. اذا هذا هو الاوردر صحيح. دونك هذا هو الترتيب الصحيح. هذه كان عليها تجي في لا فان دونك جات اون بروميير ليو. دونك نمشيو لا كاتريام ليست. هنا لا كاتريام ليست عندنا لا بروميير لتر كاين شي وحدين فيهم ال. دونك هنا ال هذه فيها او. دونك شكون سابق في الاوردر الفابيتيك؟ او ولا ال؟ كنقولوا ال ام ان او. اذا هذه لا كاتريام. علاش لا كاتريام؟ لان هادو بثلاثه خصهم يسبقوها في الاوردر الفابيتيك، ولكن هادو بثلاثه تقادوا على مستوى لا بروميير لتر غادي نمشيو لا دوزيام لتر حيت الترتيب ديالهم غادي يتحسم في لا دوزيام لتر. دونك هنايا عندنا اي وهنايا عندنا او وهنايا عندنا اي. اذا شكون اللي سابق في الاوردر الفابيتيك؟ واش اي ولا او ولا اي؟ دونك غادي نشوفوا. دونك كاين عندنا كتجي اي عاد كتبعها او عاد اي جايه في لافان ديال الاوردر الفابيتيك كيف هذه لا بروميير وهذه لا دوزيام وهذه لا تروازيام. اذا الا شفنا في الترتيب هادو بجوج هما اللي
بالتبعتر الترتيب ديالهم، هذه خصها تجي في الاخير وهذه في الاول. فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غادي ندوزو l'exercice numéro 2. Lis cet extrait du dictionnaire puis réponds aux questions. إذا هنا غادي نقراو هاد الاكستري ديال الديكسيونير اللي هو بطبيعة الحال مقتبس أو مقتطف من القاموس، وغادي نجاوبو على لي كيستيون. إذا شنو كنلاحظو هنا؟ كوافور وكوافور، دونك كوان. دونك هادو هما عندنا 3 ديال لي زونطري هنايا. عندنا لا بروميير اونطري هي هادي، وهادي لا دوزيام، وهادي لا تروازيام. دابا لا كيستيون quel est le mot repère sur cette page. شكون هو لو مو غوبير؟ لو مو غوبير هو اللي كيكون في الهو ديال لا باج سور لا غوش. دونك هذاك هو، دونك سميتو كوافور. دونك هذا هو المقصود بلو مو غوبير، هو هذا. وقتاش ما تطرح عليكم هاد لا كيستيون، دونك لو مو غوبير هو كوافور. ثم la deuxième question, quelles sont la nature et le genre du mot coiffure. بغينا نعرفوا شنو هي لا ناتور وشنو هو لو جونغ نتاع هاد لو مو هذا. فين غادي نمشي؟ اذا باش نعرفوا هاد لو مو كوافور خصنا نقلبوا عليه. ها هو. اذا فين هو لو جونغ اي لو، دونك لا ناتور نتاعو و لو جونغ. دونك هذه هي لا ناتور اي لو جونغ. دونك سي ان نو فيمين. ان كتعني نو، دونك سي ان نو فيمين. C'est un nom féminin. علاش؟ لأن N كتعني c'est une abréviation ديال nom و F c'est une abréviation ديال F. Donc la question c'est combien de sens a le mot coiffure. شحال عنده ديال المعاني؟ إذا هنا غادي نشوفو نقرا الديكسيونير مزيان، غادي نلقاو فوالا هذا لو بروميير سونس وهذا لو دوزيام سونس. دونك سيتادير كو عنده جوج ديال لي سونس، وعندنا دي زيكزامبل بيان سور. دونك دو سونس. La troisième question relève et recopie le premier sens du mot coiffure. إذا طلبوا منا غنخرجوا لو سونس، ما غنخرجوش ليكزامبل، فقط لو سونس. شنو المعنى؟ المعنى اللي كتعطيه هاد كلمة coiffure. دونك المعنى اللي كتعطيه هو manière dont les cheveux sont coupés ou peignés. دونك هذا هو المعنى نتاع هاد لو مو كوافور في لو بروميير سونس. وكاين عندنا لو دوزيام سونس، هما طلبوا لينا فقط لو بروميير سونس. دونك اون باس à la grammaire. La première question souligne le groupe sujet et encadre le groupe verbal. حنا الحصة السابقة قلنا بأن شكون اللي كيبغي يحدد لينا الفارق ولا الحدود بين le groupe sujet et le groupe verbal, c'est le verbe. Donc tout d'abord on va chercher le verbe. Donc شكون هو le verbe في هاد la phrase؟ هو هذا. ثم هنايا شكون هو le verbe؟ هو هذا admire، هنايا rentre، هنايا اي. اذا هادو هما لي فيرب. دونك مني دابا عرفنا شكون هما لي فيرب، غادي نشوفوا شنو قالوا لنا. سوليني لو جروب سوجي، سيتادير هذا هو لو جروب سوجي، لا جورناليست. هنايا عباره عن برونون بيرسونيل، هنا لي فيزيتور، هنا لي زي ميغري، هنا نجاة بالو بالقاسم. اذا هادو هما لي جروب سوجي. دابا بقى لينا لو جروب فيربال. دونك شكون هو لو جروب فيربال؟ غادي نديرو اونكادريو، غنكونكادريو انطلاقا من لو فيرب فيغ لا فان ديال لا فراز. هذا كله يمثل لو جروب فيربال. اذا هادشي علاش حددنا لو فيرب، لان لو فيرب هو اللي كيبين لينا الامور والحدود بين لو جروب فيربال اي لو جروب نومينال او لا لو جروب سوجي. دونك هادشي كامل سي ان جروب فيرب. Donc voilà بالنسبة لهذا la question. غادي ندوزو la question suivante. Indique si la phrase est au passé ou bien au présent ou bien au futur. شنو الحاجة اللي كتبين لي هادشي؟
اللي كيبين لي هادشي ce sont les indicateurs de temps. ديجا تكلمنا على les indicateurs de temps مؤشرات الزمن خصنا نحددوهم في كل فراز وتما غادي نعرفوا الا عجزنا اننا نعرفوا نزيدو نساعدو بلو فيرب. لو فيرب كيكون كونجوغي بيان سور. دونك هنايا nous célébrons la fête d'indépendance le 11 janvier prochain. إذن هذا هو l'indicateur de temps. Nous sommes arrivés à l'aéroport hier soir. هذا l'indicateur de temps. Aux prochaines vacances, je ferai du ski. Donc, aux prochaines vacances. Donc, هذا هو l'indicateur de temps. Il raconte aujourd'hui ses souvenirs. Donc, aujourd'hui. جاي في الوسط شي خطرات كيدخل في الوسط. Autrefois. دونك هنايا من خلال هاد لي زانديكاتور دو طون غادي نعرفوا واش الامر كيتعلق بلو باسي ولا لو بريزون ولا لو فيوتور. فاش كنقولوا لو 11 جانفيي بروشان سيتادير 11 يناير الجاي سيتادير هذا دي فيوتور سي لو فيوتور. فاش كنقولوا يير سوار سيتادير البارح مع العشيه سيتادير le passé. هذا c'est un passé, c'est un temps de passé. Au prochain, وقتاش ما سمعنا prochain, c'est-à-dire le futur. ثم aujourd'hui le présent, فاش كنقولوا aujourd'hui يعني الحاضر. autrefois شي حاجة دازت bien sûr كذلك c'est le passé. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la page 39. La page 40, elle existe sur la chaîne et je vous remercie.